تخلص على طول. حبيب الفردان الاسماعيلي يحاول يعدي، وحكم المباراه يقول ما فيها شيء. كره ترجع هجمه مرتده الان في صفاره، وسلامات سلامات سلامات. هذا مين؟ اسماعيل. الف لا باس، الف لا باس، الف لا باس. في الكره المشتركه الماضيه يظهر لي تعور. لاحظ سلامات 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 سلامات. هذه الكره يظهر لي ضربتها في القبل. اوف سلامات، ما تشوف شر يا سمعه.